شكرا لك بزاف على التعليق ديالك. الا كنديروا شي حاجة كنديروها بعيدة على السوشيال ميديا وبعيدة على الحال، وكنحترموا الحال، نحترموا رجال الله، وتبعنا داكشي القديم اللي وصاونا عليه الناس ديال بصح والناس القدام ديال بصح. وكل واحد الله يسهل عليه، كل واحد طريقه هذيك يشقها كما بغى. انا كنهضر على راسي، الحمد لله تنتمنى هذا الحال وهاد الطريق اللي غادي فيها بحال هكا نبقى فيها، تيبدل ربي الحال بما حسن ولا تيد ربي امانته عنده. الله يخلينا مستورين والله يخلي الحال مستور، والحمد لله. انا ما غلبنيش باش بالزربه غندخل انا ونتشوه وندير شي حوايج اللي ما لايقينش بهاد ال domaine، ولا لبست انا شي لباسي اللي مشبوهين، ولا ندير شي حوايج اللي مشبوهين، لان داكشي انا ما كيعجبنيش نهائيا. وبزاف ديال الحوايج كيديروهم هاد الناس اللي غاديين دابا في هاد الطريق اللي عوجه، انا راه ما كيعجبونيش وما كنامنش بهم. الحال راه كنعترف به كاين، رجال الله كنعترف بهم راهم كاينين، الروحانيات كنعترف بهم راهم كاينين، السحر والعين والحسد حق كنعترف بهم كاينين. لكن هاد الشيء اللي كاين دابا ما كنعترفش به، لان ما بقاش الانسان كيقلب على واحد الطرقات ولا واحد الليلات ولا يدير شي حوايج فيهم البركة اللي ياكلوا معاه الناس ولا يدعاو الناس ولا كلشي يبقى بخاطره. ولا دابا الناس كتقلب على ال buzz، وانت احسن مني وانت لابس عليا وانت مفركس عليا وانت كتذبح اكثر مني وانت هذا. راه هادشي اللي ولا دابا، والله يهدي ما خلق. وانا ما عندي عداوة مع حتى حد، اللي شق طريقه الله يسهل عليه. انا كنهضر عن نفسي وكنفسر للمتتبعين ديالي، ولا اللي عجباتو شي حاجة كيتفرج فيها. عجبتكم انا راكم كتفرجوا فيا، وتا دوك الناس راه عندهم تما متتبعين ديالو، وكل كيتفرج في اللي عجبو.